الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في القناه ديالي، قناه رانيا ديليس. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت لكم بواحد لا غوسيت نتاع البريوش. نقول لكم المقادير، نبداو على بركه الله. هنا عندنا واحد 600 غرام ديال الدقيق الابيض، درت فيه واحد القبيصه ديال الملحه. انا عندي هنا واحد excusez-moi, je vais le dire en français. J'ai 600 grammes de farine avec une pincée de sel. هنا عندي واحد الكاس كبير ديال الحليب اللي هو دافي، ولكن ما غاديش نستعملو كله، انتم غادي تشوفوا معايا. J'ai un grand verre de lait tiède, mais peut-être on va pas avoir besoin de tout utiliser. هنا عندي خنشه ديال لوفر شيميك، خميره ديال الحلويات. هنا عندي واحد 2 معالق ديال الخميره ديال الخبز لوفر بولونجير. هنا عندي واحد الكاس ديال السنيده، un verre de sucre en poudre, un sachet de sucre vanillé، خنيشه تاع الفاني. هنا عندي واحد نص كاس ديال الماء الزهر، un demi verre de fleur d'oranger. هنا عندي un demi verre d'huile tournesol، نص كاس ديال الزيت، 2 بيضات، 2 œufs et 2 grandes cuillères de beurre mou، 2 معالق كبار ديال الزبده تكون لينه على حراره المطبخ. نبداو على بركه الله. اول حاجه غادي ناخذ الدقيق ديالي. en premier on prend la farine. نزيد عليها لا لوفور خميره، on rajoute le sucre، نزيدو السكر vanillé، le sucre vanillé. نزيد ماء الزهر fleur d'oranger، on rajoute l'huile. En fait on rajoute tout et je vais mettre à pétrir. نزيد البيض، les 2 œufs. Bon. نزيدو الزبده، on rajoute le beurre mou، la levure chimique. Le lait je vais mettre l'équivalent d'un verre، غنزيد قياس تاع كاس صغير، وغادي نخلط الجميع ونميلونج تو. من بعد ما تعجنت ليا البريوش ديالي، هانتوما كتشوفوا كي كتجي، راه كتجي رطبه، ما تخافوش منها. غادي نحطها هنا وغادي نخليها ترتاح، ندهنها بشويه الزيت ونخليها ترتاح، نغطيها بواحد الفيلم اليمونتير ونخليها ترتاح تقريبا نص ساعه. سا ديبون الجو كيفاش كاين، الا كان الجو بارد تقدر تبقى حتى ساعه، ما تخافوش منها. ومن بعد نرجعوا. كيف ما كتشوفوا ها هي لاباط نتاعنا نتاع لا بريوش خمرت لينا مزيان. فوالا نحيدوا منها كاع الهواء اللي فيها. Comme vous voyez, notre pâte a bien levé. On va essayer d'enlever, de retirer tout l'air qui est dedans. Voilà, comme ça. Voilà. دابا غادي ندهن يديا بشويه تاع الزيت، وغادي ندير كويرات صغار. نتوما ديروهم كيف ما بغيتوهم. كاين بعد الا بغيتو تفخسيوهم بالشوكولا تقدروا، انا كنبغيهم ناتور. ولا السيدات، كاين بعض السيدات كيبغيو يديروهم بالشوكولات لداخل، ما كاين حتى شي مشكل، ممكن ديروا الشوكولات. فوالا.
من بعد ما صوبت كبيرات صغار بحال هكا غادي نحطهم في الطاوه. انا حطيتهم في الطاوه، غادي نخليهم يرتاحوا مره ثانيه دوزيام فوا، ومن بعد غادي نتلاقاو باش نشوفوا كيفاش غادي ندير لهم. ملي تيخمروا لنا البغيوش تاعنا بحال هكا، هنا عندي واحد اصفر بيضه مع شويه الحليب، وهنا عندي سكر كونكاسي حبيبات هكا باش كنديروا الديكوراسيون. دابا غادي نبدا. بسم الله. غادي نزيد ندير لو سكر كونكاسي. تقدروا تعوضوا لو سكر، لا ما عندكمش هذا ديروا سكر اون بودر، سكر سنيده، اولا بعد كاين بعض المره نقدروا نديروا ميم لي بيبيت دو شوكولا نتوما تيجيو بهم مزيانين. انا تنفضل ندير هذا لو سكر بحال هكا. فوالا. من بعد غادي ندخلهم للفران اللي كيكون ساخن على درجه الحراره 180، ونشعل عليهم من الفوق ومن التحت. après on va les mettre au four bien réchauffé à 180 degrés. فوالا. طيبت البريوش ديالي هانتوما شوفوا كيفاش جاو زوينين رطبين هشاش. هانتوما شوفوا كي تيجيو. تقدروا هادو يعني تفطروا بهم في الصباح ولا الكوتي لوليدات المدرسه، ما تيوقع لهم حتى شي حاجه. كنتمنى الوصفه ديال اليوم تنال الاعجاب ديالكم، ونقول لكم شكرا لكم، شكرا على المتابعه، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. شكرا.